شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا طالب مدرسة المخزن شو ماركيت كراتشي. اسمي نور محمد وأدرس في الصف الخامس. اليوم موضوعي بيتي. أسكن في شارع شو ماركيت بمنطقة جاردن. بيتي هو كبير ونظيف وهو محبوب لي جدا لأنه مركز للحياة والتربية وبناؤه جديد وجداره قوي ومنظره بهيج وجميلا جدا. في بيتي 5 غرفات وقاعة وغرفة كبيرة للضيوف وغرفتان للنوم وغرفة للدراسية فيها حاسوب ومكتبان وهي خاصة لي. في كل غرفة مروحتان ونافذتان. بيتي قريب من المسجد وسوق أيضا وكذلك ملعب واسع متصل من بيتي ألعب فيه مع أصدقائي كل يوم بعد الصلاة العصر. وإمام البيت حديقة جميلة فيها أزهار مختلف ألوانها. أسكن في بيتي مع أبي وأمي وإخواني وسيد البيت أبي. نعيش فيه بكل اطمئنان وسكون وسرور وأسرتي كلها نقيم بواجبانها في بيت الطريق وأنا أحب بيتي وأهل بيتي. جزاك الله خيرا أحسن الجزاء في الدارين.